السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد على قناة فيرمة الزاوية. الفيديو ديالهم كيف ما قلت لكم البارح غيكون حول الكاميرا ديال المراقبة بالطاقة الشمسية. وكيف ما كتعرفوا هاد الكاميرات فين ما مشيتي في المغرب تتلقاهم يا اما تيخدموا يا اما بال 4G يا اما بالويفي، كل كاميرا كتختار النوع ديالها من الاول. وهاد القضية كطرح واحد المشكل، بزاف ديال الناس كانوا كيتواصلوا معايا تيقول لي مثلا بغيت هاد النوع هذا، وتيقول لي واش باش كتخدم، تتقول له 4G ولا ويفي، تيقول لك انا في الاول بغيت نخدمها مثلا بال 4G، ولكن من بعد غيكون عندي الويفي ديال الدار واش نقدر نخدمها بالويفي. donc تتقول له لا، هنا تيطرح واحد المشكل، لانه تيولي خصو يبقى يا اما يدير لها هي recharge ديالها بوحدها، يا اما يشري وحده اخرى اللي كتخدم بالويفي. donc انا حاولت نلقى واحد الحل لهذا المشكل هذا، فبالتالي تواصلت مع les fournisseurs ومشيت حتى لهونغ كونغ، واحد le salon ديال l'électronique ديال هادشي ديال les كاميرات وهذا، ولقيت الحل اللي هو اللي غادي نوريه لكم في البقية ديال الفيديو. donc من بعد البحث لقيت الحل اللي هو هذا الموديل هذا كما كتشاهدوا في الصورة. هذا تيخدم بالويفي وبال 4G في كاميرا واحدة، كتقدر تخدمها بال 4G الوقت اللي بغيتي، وتقدر تخدمها بالويفي الوقت اللي تبغي. من بعد نحلو دابا الكاميرا باش نشوفو شنو كاين في المكونات ديالها. donc عندها هاد le pack الاولاني هذا كتلقى فيه ال panneau solaire وهذاك الشيء ديالها. donc غادي نحلو باش نشوفو شنو فيه. كيف ما قلت لكم كاين ال panneau solaire 9 ديال les watts، qualité مزيانه. هنا من بعد كتلقى هادو واحد les modèles، كتلصقهم واحد les stickers باش تقدر تحفر بال chignole ديالك بلا ما تبقى تعبر فين جات الحفرة الى اخره. donc كتلصقهم، وهذا الكتيب ديالها ال mode d'emploi. نرجعوا للكاميرا ديالنا. donc هنا كاين هاد الورقة هادي ديال ال guide ديال l'installation. donc هنا راه كاين les étapes كتبعهم باش ت installer الكاميرا وباش تخدمها. donc هنا راه كيف ما كتلاحظوا راه كيبان لكم هنا باش كدير la carte SIM، la carte mémoire، وهنا كاين le switch باش تخدمها يا اما بال 4G يا اما بالويفي. donc هنا كدوزها للجهة او الاخرى بواحد البرة بحال هذيك اللي كتخدم بها، اللي كتخرج بها la carte SIM. donc غادي نوريها لكم من بعد. donc عندنا هنايا هذا ال support ديال ال panneau solaire، عنده جهة كتلصق في الحيط والجهة الاخرى باش كت orienter ال panneau جهة الجنوب باش ديما تكون عندك الشمس باش ت charger الكاميرا. مازال هنا. donc هادو les accessoires، وهذا le câble ديالها باش كت chargerها. donc حتى هو راه type C، وعنده هاد الجليده ديالو على حساب الماء. غنشوفو شنو كاين في les accessoires. donc هنا كاين غير هادوك les chevilles، هذا ال support ديال الحديد باش كت fixerها، هذا التورنفيز ديالها، السارو ديال السيبو باش كدير لها ال réglage ديالها، فيها حتى المنكاج ديال على حساب la carte SIM، باش ت installerها وتجبدها بكل سهولة، لان ما تقدرش تدخل صباعك تمايا. وهنايا كاين des vis، vis encore، وهذه هي باش كدير le switch باش كتقلب، بحال هذيك ديال la carte SIM، هي باش كدوز ال 4G او لا ويفي. donc هي راه تيجي معها كلشي، حتى ما تحتاج لا matériel، خصك غير perceuse باش تحفر وصافي ال chignole ديالك. نرجعو دابا للكاميرا ديالنا باش نشوفو هي كيفاش دايرة. donc هي راه كيما كتلاحظوا راه كتجي bien protégée في ال package ديالها. الكاميرا ديالنا هكا الشكل ديالها من الفوق، اللور هذا على حسب باش ال support ديالها. وهنايا donc عندها هاد l'antenne الاول، نحاول واش غادي تبان لكم. donc هنا راه كاينه 4G، الا بانت لكم ها هي 4G هنايا. donc هاد l'antenne هذا باش كتخدم بال 4G، وعندها l'antenne الثاني ها هي راه كتبان لكم هنا مكتوبة ويفي. donc هذا l'antenne باش كتخدم بالويفي الا خدمتها بالويفي. بالنسبة للجهة الامامية donc عندها الكاميرا ديال هذاك l'angle les large، وعندها ديال ال PTZ، عندها جوج ديال les caméras هنايا، وعندها détection de mouvement ديالها. هنا عندها les flashs باش كتخدم ال mode couleur في الليل، وال PTZ ديالها راه 355 درجه، يعني تقريبا 360. يعني ديك 5 درجات اللي خاصة كتكون هنايا، لانه de toute façon هنا راه غيكون support، donc ما عندك ما غتشوف لهاد الجهة هادي، donc ماشي مشكل. هنا كاين عندها ديال l'alimentation ديالها USB-C، يعني بالجلده ديالو، يعني باش كت protéger على الماء. وهنايا عندها le switch on off ديالها وال reset، يعني حتى هو بال protection. هاد الجلدة هادي راه qualitative غليظة، يعني باش ما تيدخل والو. هنايا كاين هاد le speaker هذا، donc البوق ديالها باش تتهضر، يعني باش يسمعك اللي كتهضر معاه. وهنايا نحاول نبين لكم، donc هنا كما كتشاهدوا كاين بلاصة ال carte mémoire الفوق، بلاصة la carte SIM لتحت، وهنا فين تيصلح المنقاج يعني حيت هنا شوية نازله ما تقدرش تثبت صباعك بحال هكا carte SIM. وال wifi وال 4G راه هما كاينين هنا. donc هذاك le switch كتقلبو بهذاك البرا الصغيرة، وال reset عاوتاني ديالها كاين هنايا. donc هذا هو الشكل ديال الكاميرا. هاد المسالة هادي حتى نهضر لكم عليها هادي. وهذا هو يعني الشكل ديال الكاميرا ديالنا. donc هنا راه شعلتها باش نوريكم كيفاش كتقلب على 4G وال wifi. donc هنا كما كتشاهدوا هذيك البوله ديال الويفي راه شاعله، ça veut dire que دابا راه خدامه بال wifi. donc باش غتبغي تقلبها بهذا باش كتبدل ليها 4G donc كتخشي هنا وتدفع هذاك le switch. ها هي دابا هنا راه ولات خدامه بلا 4G. دابا نعاودو نرجعوها ويفي، نفس العملية، صافي كتولي خدامه بالويفي. دابا غادي نحاولوا نزيدوها في l'application باش نكونيكتيوها. donc خصك télécharger l'application ديالها هي هادي، donc Nivio Camera، تورك عليها. هنا كتعطيك يا اما دير plus هنايا، يا اما هنا باش تزيدها. donc غنوركو plus هنا. donc حنا عندنا الاختيار، كتخدمها يا اما بالويفي يا اما بال 4G. donc هنا انا غنخدمها بالويفي، غندير هكا، وهنا غندخل ال mot de passe ديال الويفي ديالي، وكتعطينا هاد l'écran هذا. donc هنا خصني نسكاني هاد ال QR code اللي كاين هنايا هوايا. Une fois كتسكانيه donc كتعطيك هاد ال message هذا. donc غدير se connecter باش تكونيكتا في ال réseau ديالها. صافي هنا l'application يعني الكاميرا كتبدا تقلب على الويفي اللي دخلتي ليها. Donc voilà هي كتقول لك راه كتحاول تكونيكتا مع الويفي اللي عطيتيها. صافي كتسنى هاد ال chargement، هاد la recherche ولا connexion تسالي، وديك الساعة الكاميرا normalement راه غادي تخدم. Donc حنا غادي نتسناو. Network configuration successful. Donc هنا كتقول لك بلي راه ال connexion تمت بنجاح وصافي كتسالي. Donc هنا غتعطيك تدخل لها شي سميه الا بغيتي، حنا غادي نخليوها هكا. وهنا دابا كما الكاميرا ديالنا ها هي كتكون تزادت عندنا في la liste. Donc هنا كما كتشاهدوا في الصورة الكاميرا ديالنا هي راه مكونيكتيا. دابا راها دايرة la vision nocturne حيت دفعتها هكا هنا للجنب، يعني كاين الظلام. هنا غنديزاكتيفيو الميكرو ديالها. بالنسبة للمميزات يعني كنظن غادي ندير لها فيديو ديالها بوحدها، يعني على l'application كيفاش نستعملوها، حيت بزاف الناس كانوا كيسولونا على الكاميرا الاولى، فبالتالي باش ما يطوالش هذا الفيديو donc غادي ندير فيديو ديالها بوحدو. ولكن يعني rapidement هنايا donc كاين هنايا هاد ال présélection، donc تقدر تميموريزي يعني بلايص، مثلا دير على البير كتزيد هذيك البلاصة على البير، كدير البلاصة ديال المدخل اولا المنزل وكتونغوجيستريها، باش هكا ملي كتبغي كتجي غير كتورك عليها هي كتمشي لراسها بلا ما تبقى انت تطلع نزل دور على اليمين دور على اليسار. Donc هذه الميزة الاولى اللي مهم عاوتاني الواحد يعرفو، هي هاد ال suivi humain. Donc يا اما كيكون désactivé اما activé، يعني كتبع الحركة ديال الواحد ماشي غير كدير la détection. وهنايا الصوت يعني ديال l'interphone والمسافة على شحال كديتيكتي. هنا عندها les qualités ديالها، donc ultra HD ولا HD، وال zoom ديالها هنا راه في 10 كما كنت قلت لكم. Donc هنا راه الا خرجتها كنظن على جهة الضوء راه غادي تخدم ب la couleur. Donc voilà، حيت هي دابا كانت في الظلام كيتحابى بحال راه كاين الليل، فبالتالي كانت خدمت la vision nocturne. غادي نوريكم فيديو يعني على حساب ال zoom على برا باش تشوف يعني la qualité d'image. بالنسبة للتجريب ديال الكاميرا كنعتذر، يعني كنت بغيت نجربها في المزرعة، كنت جربتها وخديت des vidéos، لكن ملي جيت هنا لقيت. Des vidéos مشاو وشي وحدين ما بقاوش يتقراو ليا في ال logiciel ديال المونتاج، donc كان خصني ندير عليهم capture vidéo، تنقص شوية من la qualité. فبالتالي donc عاودت درت هنا des vidéos هنايا، واخا كاين الضبابه وكاين البرد، mais حاولت باش يقرب لكم على حساب ال zoom. بالنسبة لل zoom ديال هاد النوع من الكاميرات هو كما كتشاهدوا في الصوره. هنا ما بيني وما بين هاد الدار واحد 60 متر، يعني واحد المسافة لا بأس بها. علاش كياخد هنا راه وصلنا تقريبا les détails ديال السقف. ما بالنسبة للنوع ديال ال zoom هو zoom hybride، يعني فيه l'optique وفيه حتى ال digital، يعني مخلطين بجوج، ماشي بحال النوع ديال الكاميرات الكبيرة اللي فيه هو غير zoom optique فقط. هذاك الشيء علاش الثمن ديال هاد الكاميرا غيكون ناقص يعني بالمقارنة بالكاميرا الكبيره. وبالنسبة لعدد المرات ديال ال zoom ديال هاد الكاميرا هو fois 10، يعني 10 المرات. بالنسبة للثمن ديال هاد الكاميرا اللي غادي نسميوها 2 في 1، يعني كتخدم بالويفي وبال 4G، كتبقى ب1700 درهم. بالنسبة لطريقه البيع، يعني الا كنتو في الدار البيضاء غنعطيكم localisation فين تقدروا تاخذوها، اما الا كنتو خارج الدار البيضاء يعني كتزاد 60 درهم ديال امانه، يعني باش كنصيفطوها في la poste. Donc هذا ما كان بالنسبة للثمن ديالها. اللي بغاها يقدر يتواصل يعني اما عبر الرقم اللي غادي نخليه يعني في صندوق الوصف او في المونتاج، او لا يقدر يتواصل حتى مع عبر الصفحة ديال الفيسبوك ديال القناه. بالنسبة لهاد جوج ديال الانواع ديال الكاميرات، فاني باش ما يجيش الفيديو طويل قررت انا ندير لهم فيديو ديالهم بوحدهم، باش هكا تكون المعلومة واضحة والاستفادة اكثر. Donc الى هنا تنتهي الحلقة ديال اليوم، شكرا على المتابعة والى اللقاء.